تعالي شوفي شنو الجمال اللي جبناه اليوم، موديلات دشاديش صيفية 2025. اي والله مو طبيعية، القصات مرتبة، كل فصالة تحكي ذوق، تشكيلة تناسب الذوق الراقي والبسيط، وكلش أنيقة للبيت. القماش خفيف والقصات ناعمة والراحة ما تنوصف. كل خياطة بيها روح عراقية أصيلة وبلمسة دلع تخبل. الفصالة الأولى نعومة وكشخة، والباقي بعد أحلى. عندنا الواسع والمعتدل، وتفصيل يلبق لكل القوام. اللون خليه يحكي عنج، لأن كل موديل به سحر خاص. لو تحبين الخياطة الناعمة والموديلات المرتبة، هذا الفيديو كله إلك. كل قطعة كأنها مصممة بس إلك، ولهذا السبب لازم تتابعين كل ثانية. شوفي الخياط شلون موزع الفصالة بذكاء وتناسق، وموديلات البنات فشي ثاني، دلع ونعومة وراحة. حتى اللي تحب البساطة راح تلاقي ذوقها هنا. وإذا تحبين التميز عندنا فصالات مو متكررة، كلها أفكار جديدة. خليه الصيف يمر بجمال وأناقة، ودشداشة تفرح القلب. كل موديل يعبر عنك ويخليك متألقة وانت بالبيت. ورا ما تخلصين قولي لنا بالتعليقات أي فصالة شدتك أكثر. وإذا عجبك الفيديو لا تنسين اللايك والاشتراك، لأن بعدنا محضرين فصالات أحلى وأجمل. بواي.